حاضر، عارفاكي من خطتك. انصاف بنتي حبيبتي. ماما ازيك يا ماما؟ عامله ايه؟ ازيك يا انصاف؟ وبابا عامل ايه؟ الحمد لله. السلام عليكم. ازيك يا حماتي؟ جرى ايه يا ناصر؟ مش هتبطل تقول لي حماتي؟ ماشي يا اعتدال. اعتدال دي بابا بس هو اللي يقولها لها، قول لها يا ماما. ما انت عارف ماما بتزعل لما اقول لحد تاني يا ماما. خلاص مش مهم، قول اللي تقوله يا ناصر. المهم مش عايزين كلام في الكوره. المشكله مش في ناصر، اهو زي بابا هما الاتنين بيشجعوا فرقه واحده. المهم انت يا ماما تكبري دماغك وتبطلي تعصب ومناقره مع بابا. ماما ازيك يا ماما؟ ابني يا حبيبي. وحشتيني يا ست الكل. كل الغيبه دي يا سامح؟ هاي ازيك يا حماتي؟ فول صفر يا حكم. يسر قالت يا حماتي. بقول لك يا ناصر مش عايزين تسخين. كفايه انها شايله وهتجيب لنا الواد، مالكش دعوه بيسر يا اخويا. شد حيلك انت يا ناصر وانصف مراتك. انصاف نفسها في حته عيل. انا داخله صحي راضي. أنا صحيت أنا صاحي من بدري، صاحي من بدري، استحميت وعملت. ازيك يا مرات ابني؟ وحشيني يا يسر. ازيك يا واد؟ عامل ايه جوه؟ ازيك يا انصاف يا بنتي؟ ازيك يا بابا؟ ازيك يا سامح يا حبيبي؟ ازيك يا حبيبي؟ لا هدي تعالى. امال فين جوزك يا انصاف؟ انا هو يا عمو. تتصور انك باهت ما خدتش بالي منك. ازيك يا عمو؟ تعال صاحبني اوعى. واخيرا حبيبة الروح القائد العام المارشال اعتدال مرش. الله عادي. افتح يا ولد. انا يتقفل الباب في وشي. ازيكم يا ولاد؟ اهلا يا عم. اهلا. ازيك يا راضي؟ اخويا ازيك يا هادي. اخويا جه، عمكم جه يا اولاد دلوقتي، وكده بقينا مكتملين. عايزين نتفرج بقى على الماتش بهدوء، احنا اجتماع عائلي عشان الماتش. افتح التلفزيون. حاضر يا عم. بقول لكم ايه، مش عايزين تعصب ولا هتافات مستفزه ولا قله ادب وصوت عالي واستفزاز. مش عايزين تعصب، احنا ناس متحضرين. يا رب انصرنا على الاعداء يا رب. ايه؟ تقصد مين بالاعداء يا ناصر؟ وضح كلامك. طب ده ماتش الاهلي والزمالك، تقصد مين بقى يا ناصر؟ بقول لكم ايه، اقعدوا واهدوا، وطي صوت التلفزيون. احنا هنتابع النتيجه، احنا هنقضي وقت لطيف مع بعض ونتابع النتيجه. ايوه المهم النتيجه. انا مش مهتم بالنتيجه، بلا ماتشات بلا بتاع، خلونا نتكلم في امور البلد. ايوه. السلام عليكم. اختي حبيبتي. حبيبي يا عادل، اتفضل يا غالي. السلام عليكم. خالو حبيبنا. اهلا يا حبيبي. ازيك يا خالو؟ اجمل حاجه حصلت النهارده انك جيت. يا حبيبتي تعالوا. حالا يا عادل هحضر لك الكيك اللي عملتها مخصوص عشانك، والمشروب كمان. الله. ايه ده؟ انا بقالي كتير قاعد محدش قدم لي حاجه، واول ما اخوها يجي تتنطر عشان تضيفه. ما تقصدش يا هادي، ما هي هتضايف الكل برضه. اقعد. انا اللي مضايقني مش ده، اللي مضايقني وحاسس في نفسي ان خالهم اول ما دخل العيال جريوا عليه بفرحه وقعدوا يبوسوا فيه. انت دخلت اكنك داخل ميتم اتم. يا سلام، فعلا صدق اللي قال ان الخال والد، ما قالش العم. الخال والد؟ انت والد؟ هاتوا مغاد.
رزيل وغتيت. انا لو منك احزن. وجون بالحضن يا ناصر، بالحضن يا ناصر. تعالى، انا كنت متاكد ان الاهلي هو اللي هيجيب الجون الاولاني. بابا. نعم. الزمالك هو اللي جاب الجون. الزمالك؟ ناصر، هو انت طلعت مش اهلاوي؟ انا طلعت من الاحرار يا عم. وبتسخف كمان وبتنكت يا رزيل يا غدت. قلبي بابا. قلبي ماسكه ايدي، امسكي قلبي. بابا. دي رجلي، انا اتلخبطت فين؟ قلبي لا ده كتير. ايوه، ناصر بيناصر الزمالك ومتعصب كمان. ايه ده؟ ما تشاورنيش بصباعك ده. انا مش مصدق. يعني انت لما جيت تخطب زمان انصاف كذبت عليا واقنعتني انك اهلاوي؟ لا انا ما كدبتش، انا بس حبيت اتقي شر حضرتك. اتفضلوا. ايه ده يا هانم؟ ده سحلب، دوق. واشمعنى النهارده بالذات تقدم لنا سحلب؟ اشمعنى مشروب ابيض؟ طبعا عشان الزمالك جاب جول، اشربوا الابيض. حتى انت يا اعتدال بعد 10 عمر اكتشف النهارده انك منهم. لا يا اخويا، انا بشجع اللعبه الحلوه. الجول التاني للزمالك. ايه ده؟ انت اتجننتي يا اعتدال؟ انا مصدوم فيكي. ايوه كده يا عادل، اشكم اختك ونعم الخال. ازاي ما تشجعيش المقصه؟ مظبوط. المقصه؟ انت ما بتفهمش في الكوره. لا عندك. احنا كل عيلتنا زملكاويه. واحنا كل عيلتنا اهلاويه. اخرس! لا ولا انا اخوك. برضه تخرس؟ اخص عليك، اخص عليك، صدمتني. اخص عليك. انا اخوك. ايوه انا عارف. وانت اخويا. تصور ما كنتش اعرف. واحنا الاتنين اخوات. ايوه. واحنا صغيرين كنا بنلعب في نادي واحد وبنشجع نادي واحد. ايوه، وكنا بنلبس شورت واحد، كنا بنبدل فيه مع بعض. صحيح. هو فين؟ انا بدور عليه. عندك؟ لا، انا بدور على فردة الشراب اللي كانت معاك. انت بتتوهني. ما كنتش افتكر بعد العمر ده كله اخويا يبقى اهلاوي. لا انت اخويا ولا اعرفك. هات ايدك. تعالى حبيبي، اقف على مهلك اخويا، على مهلك يا غالي. امشي اطلع بره بيتي يا ابيض يا ابو خطين حمر. الذبحه جايه. الذبحه. يا هتلري يا نازي تعشق الدم. ايوه، حزقه كمان وهتطلع. لكن لا يا ترسانة. ترسانة؟ عمكم طلع ترسناوي وخالكم قصاوي. ايه ده؟ جول! تتصور انا شايمت منك؟ ده جول الاهلي يا بابا. الهي جون. فرحان؟ انت فعلا ما تربيتش وظهرت على حقيقتك، اهلاوي زي ابوك. لا بقى، يا جماعه احنا هنا كلنا زملكاويه. اللي هينطق كلمه على الاهلي هسيح دمه وهوريله اللون الاحمر بقى بحق وحقيقي. احنا نسيبنا غلط. ليه يا ناصر؟ ليه يا يوسف تكسروا حماكوا؟ زملكاويه. ايه ده؟ الماتش هيبوظ، دي معركه. ادي جمهور الزمالك. تقصد جمهور الاهلي؟ الحكم متحيز ومتعصب، لازم يتضرب. انا ماشيه خايفه على اللي في بطني من العصبيه. عندك يا هانم يكون في علمك الواد اللي في بطنك لازم هينزل اهلاوي،
يا اما خليها تسقط. انا ما حدش يدوس على رقبه عيلتنا ابدا. الزملكاويه كتفوا في العيله يا ابني. اتصرف يا سامح. بعد اذنك يا بابا. قلت ايه يا بنت الناس؟ ايه ده؟ لو عايزه تحافظي على ابننا بلاش تركبي دماغي. ابني هيطلع اهلاوي ان شاء الله. زملكاوي يا سامح، وهولده في مستشفى في الزمالك، وعنوانه هيكون في الزمالك، وانا بقى في بيت ابويا اللي في الزمالك. يا رب يوعى البيت اللي في الزمالك ده. ولا يهمك يا سامح يا ابني. انا نصيحتي اعمل تحليل دي ان ايه للواد، لو طلع الزملكاوي ارميه لها. الماتش وقع، دي همجيه وتعصب. كله من جمهور الزمالك. كله من جمهور الاهلي. ما تزعقش في بنتي يا حيوان. كلامك معايا بعدين، اتفضلي قدامي على البيت. طب احنا ماشيين، اصل احنا لسه عندنا مشوار. عارف المشوار فين يا عمي؟ فين يا ولد؟ في المهندسين، كويس. ورا نادي الزمالك. طيب يا حيوان. بعد اذنكم بقى، انا همشي قبل ما تخسروني. استنى يا ابو طويله انت، لانك مش اهلاوي ولا زملكاوي هديك فرصه للمراجعه وتجديد الخطاب الكروي في دماغك. يا اما هتلاقي اختك حافيه بشنطه هدومها. انت اهلاوي واختي زملكاويه، كلوا بعض بقى. الله. بعد اذنك يا بابا، انا لو يسري ما رجعتش معايا البيت هطلقها. طلعها. سامح، حاول كده تفهم لو في حد في عيلة أبوها زملكاوي هو اللي مجندها. حاضر. بس انا بحبها يا بابا، بحبها. جيتك الدهية وانت شبه أبوك. ليه كده يا راجل؟ مفيش شوية اعتدال؟ لازم التعصب الأعمى ده؟ أديك خسرت أخوك ومرات ابنك وابنك خسر مراته. قولي لنفسك يا اعتدال، انت اللي بدأتي بالتعصب. دخلتي عليا بالسحلب، كان عندك كركريه أو عصير فراولة أو اضربي نفسك بمطوة وشوية دم في كوباية، أي حاجة حمرا وخلاص. إنما انت جبتي سحلب عشان لونه أبيض وتستفزيني. نهايته مفيش غير سحلب. هتشربه؟ هشربه بس بشرط حطي عليه جردلين عسل اسود. خلاص يا يسر، يسري الأمور. وانت يا حماتي اعتدال، الاعتدال حلو، انا ما غلطتش. ما هو مش معقوله يا يسر نخسر حياتنا عشان الكوره. يا سامح سامح عشان خاطر ابنك اللي جاي. انا اللي سامح مش انت يا سامح. خلاص ماشي، انا هسامح، بس انت كمان سامحيني ونبطل تعصب اعمى. كده بقى عداكوا العيب. شفتي يا ماما؟ ناصر مسافر ومتأخر كل ده ومش محترم ميعاده مع بابا. بقول لك ايه، احنا ما صدقنا هدينا ابوكي وبقى هو وناصر جوزك زي السمنه على العسل. صباح الخير. صباح يا الخير. بابا. الخير اللي عم على بيتنا. صباح الفل والياسمين اللي طالع من ريحتكم. صباح الانصاف يا انصاف، والسماح يا سامح يا حبيبي، والاعتدال واليسر والرضا من ابوك راضي. ده ايه الروقان ده كله يا بابا على الصبح؟ ربنا يستر. الحمد لله ما فيش كوره النهارده. الحمد لله. الحمد لله. كل دي سفرية وكمان جاي متأخر؟ تعصبي عليا؟ حمايا العزيز، يا احلى اهلي، يا حته من اهلي، اتفضل احلى بطيخه. ايه ده؟ متشكر يا ناصر، متشكر. بطيخه جبتها منين؟ ده مش موسم البطيخ. من عند الراجل اللي الراجل اللي ايه يا ناصر؟ اللي في ابو العيله. وايه المشكله؟ من الناحيه التانيه من الزاق. ازاي؟ الزاق ازاي ايه يا ولا؟
الزاويه التانيه من الكورنيش. انا داخله اقطع لكم البطيخه عشان نازله. احنا كمان لازم ننزل عشان نلحق اللجان الانتخابيه قبل ما تتزحم. لا اقعدوا. انا هنزل انتخب بعد المغرب يبقى اروق. انا اللي اخرني ان انا رحت اديت صوتي قبل ما اجي. على الله بس رمز المقوره ينجح. انت ليه دايما تفاجئني يا ناصر؟ انت اديت صوتك لرمز المقوره؟ انت متطرف. ليه بس يا عمي؟ ده راجل كويس هيقور ويشيل كل اللي ملوش لازمه. اخرس يا ارهابي. مقوره عشان يقور وينخور في البلد ويخربها. انا مش فاهمه، انت ليه ما اديتش صوتك لرمز المليم؟ ايه ده؟ انت هتدي صوتك لرمز المليم؟ يلا يا شيوعيه. بنتي انا شيوعيه وكفره؟ ايه يا بابا؟ اوعى شويه، من بكره هتتنقبي ومفيش شغل. انا اللي مش معايا فهو ضدي وضد البلد. ربنا يبارك لك. استنى يا بابا، يعني ايه؟ مش فاهمه. انا هدي صوتي لست زيي، انا بقى متعصبه لجنسي كده. وبصراحه وانت يا سامح لو ما اديتش صوتك لرمز البسكوته يبقى انت مؤمن بالافكار الرجعيه وبتشجع المجتمع الذكوري. يلا يا سموحه ادي صوتك لرمز البسكوته. يا هانم اللي هتنتخبيها دي فلول واساسا قرعه. بطيختك قرعه يا ناصر، قلبها ابيض زي البفته البيضه. واخد بالك يا راضي؟ انت اديتيني بالي وانا اقول شفتها فين قبل كده. تعالى. بطيخه قرعه. اظهر وبان عليك الامان. جايب بطيخه قلبها ابيض عشان تستفزني، والبطيخ المفروض كله احمر من جوه، يعني البطيخ اهلاوي يا ناس. انا مش فاضيه للخناقه دي، انا نازله انتخب. استني يا قرعه. يا اعتدال. هتنتخبي مين؟ مفيش غيره، رمز المحفظه. كويس. المحفظه على جثتي. خلاص يا بابا، خلاص يا عم، خلاص على يا بابا، جثتي. يا عم، خلاص لا، يا عم. لا يا يمكن. بابا، خلاص يا عم. يا بابا انت بتحشني ولا بتزقيني يا حيوان؟ لو انتخبت الراجل ده هيبقى فيها دم يا اعتدال. وانا بقى مصره على المحفظه. حشيها هي. خلاص يا ماما، انت خلاص يا ماما. المحفظه معناها هيحافظ على مال البلد. لا يا اختي، لا يا حبيبتي، المحفظة يعني هيلم فلوس البلد ويحطها فيها. كلنا هننتخب اللي انا هنتخبه. الثقة رمز الببرونة. ببرونه؟ ببرونة ايه يا بابا؟ احنا خلاص اتفطمنا. ايوه هيرضع الشعب كله. ايه ده؟ وانا قلت الببرونه؟ ايوه. يعني انا متخلف؟ ايوه. او ما عينك، انا اقصد رمز القطاره. ايوه، يبقى ينقطنا بقى نقطه نقطه لحد ما يجي لنا النقطه. خونه متعصبين. انا قلت رمز القطاره، يا اما هخسركم كلكم. على جثتي انا بقى اول واحده هتخسرها. وما تنساش بقى تحط اطرب القطاره عشان تشوف كويس وانت بتختار. حامل وفلول. مش مهم، خسرنا واحده بس احنا برضه هنفضل عيله. مراتك طلعت زملكاويه وفلول، هتتصرف ازاي يا سامح؟ انا مش هنتخب. برافو، انا بقطع. كويس. بس انا مش هقدر اقاطع يسر. بحبها يا بابا، بحبها. شو كده الدهية وانت شبه بيقلد مين الولد الحيوان ده؟ شبه زوزو بتاع ميكي. مش مهم، احنا خسرنا كام؟ 2 بس برضه هنفضل عيلة. بابا برا ادي التالتة. لا، انا هدي صوت الرمز القطاره. كويس حبيبتي بنت بطني، قصدي بنت بطن امك. بس مش عشانك، ده عندن في ناصر
استنى عنك. انا اللي هصلحك. هتتنقبي يا شيوهيه. ما هو مش العيب عليكي، العيب على ستالين اللي رباكي. انا ستالين؟ انا ستالين بياع النفتالين. بس مش مشكله. ايه المشكله؟ خسرنا 4 بس انا وانتي هنفضل عيله. فين العيله دي يا راضي؟ انت زعلت مرات ابنك وابنك وجوز بنتك واخوه. انا نازله. استني يا اعتدال، انتي نازله عشان تنتخبي؟ ايوه. هتنتخبي مين بالظبط يا اعتدال؟ انا متعصبه للمحفظه. وانا متعصب للقطاره، ولو خرجتي ونزلتي من باب البيت ده هطلعك. وانا لو قعدت هخلعك. خلاص بقى يا اعتدال يا اختي. وانت ارضى يا راضي. ما هو مش كل ما نيجي نعيش حياتنا نفسدها بتعصبنا في كل حاجه كده. ولا حياتي هتتهد. ناصر ساب البيت وقال ايه؟ عايزنا نتنقل. يعني ايه؟ هو تعصب وسلام؟ اذا كان رب البيت بالدف قارع فشيمة اهل البيت التعصب. جرايه يا بحتري. خلاص يا جماعه انتهينا. دخلي شرطك يا اعتدال. احنا عيلتنا عيله كبيره ومحترمه ولها اسم. مش هنيجي على اخر العمر ونتجنن. خلاص انا هبقى العاقل. لازم نهدى ونروق الامور ونصحح المسار. انا اسف يا اعتدال اذا كنت تجاوزت معاكي. وانا اسفه ان انا اتهورت وزعلتك. عايزه ايدي؟ اول مره امسك ايدها. عصفورين كناريا يا اخواتي. ايوه كده، ما عادش في البيت غيرنا احنا ال3. ربنا يصلح الحال ونرجع زي الاول. يا سلام، احنا عيله ليها اصول وجذور. طبعا عمر عيلتنا ما كان فيها العك ده ابدا. عك؟ عك؟ قصدك ايه يا عادل يا ابو طويله؟ احنا عيلتنا شجره شيطاني؟ لا، عندك التوهيه. ايه فوضى؟ ده مش اهل وزمالك، لا دي عائلات، يعني يبقى فيها دم. هدي نفسك، انت ليه متعصب كده؟ هو يقصد عيلتنا مش عيلتكم انتوا. ايوه يا اعتدال، بس برضه يحسن ملفظه. ايوه بس انت عارف ان عيلتنا بعد عذاب وافقوا عليه. ايوه عارف. لانهم ما كانوش بيرضوا يجوزوا بناتهم من اجنبي. مظبوط. اجنبي؟ ليه وانا طور استرالي؟ ما تتكلم يا هادي. انا ما بتكلمش. مراتك مرمطت بعيلتنا الارض، قالت علينا اجانب. يعني ايه؟ كل 6 شهور اروح المجمع عشان اجدد الاقامه؟ لا يا سيدي، هي تقصد يعني من بره العيله. لا بقول لكم ايه، احنا كده هندخل في سكه غلط. كلنا ولاد حواء وادم. لا انصاف يا بنتي، لا. كل واحد يعرف حدوده. انا عيلتي وافقت بالعافيه عشان اتجوز امك رغم فرق المستوى. لا، والتربيه. اوعى مستوى وتربيه خلاص يا ماما. عندك. اوعى تمس عيلتي، خليك في عيلتكم اللي قايله للسقوط. اذا كانت عيلتي قايله للسقوط فانتوا عيله ساقطه منحله اساسا. لا عندكم ارض ولا عزوه ولا سلطه. تصدق بقى ان انت قليل الادب؟ انا صدقت. يا حيوان اخلص. احنا اللي غلطانين اصلا ان احنا نسيبنا عيله اقل من مستوانا. صدق وامن، انا هضربك باللي في رجلي. مش عايز كلام، فعل. لا، خاله، بابا، عمي. بابا، خاله، عمي، تالت اسم في الترتيب. هو هنعمل افيش هنا؟ راضي، انا ساكته عشان مخبيه على اهلي لحد دلوقتي. لا،
قولي واتكلمي. ابوك يا راضي مش كان بياع بليله؟ اولا انا ابويا ما كانش بيبيع بليله، جدي هو اللي كان بيبيع بليله. ابويا كان بيبيع حمص الشام. انما انت يا اعتدال امك مفيش حد قال اشمعنى. اشمعنى؟ مش كانت بتبيع فجل على الناصيه واحيانا حله محشي واقع منها الرز؟ اخرس. انا اخوك يا ولا. برضه تخرس. لا انت قليت ادبك عليا وما يمسحش الاهانه غير الدم. لا مش انا يا بابا، مش انا. ولا راضي. لا بابا. ولا راضي، انا اخوك يا ولا. بس يا بابا. برضه هضربك بالنهر. اضرب يا راضي، وانا مش لابس قميص واقع اهو. ليه؟ ليه يا هادي؟ ليه ما لبستوش؟ عايز تسجني اقتلك والسجن يا هادي. انت راجل ضعيف وخساره تشيل اسم عيلتنا. هتطلع حالا. واحده من دي كمان. خساره. ما تعتبش برجلك بلدنا يا راضي، بقيت راضي وذليل. انت هتتاوب، عايزينها تطلع. لكن لا يا ترسانه. قاعدة النشان سن نملة الدبانة أسفل منتصف الغرض. إيه ده؟ وراح فين؟ يا بابا انت بتنشن وعينيك الاتنين مقفوله. صحيح. يلا اعتدال، انا مش راضي اشوه صورة عيلتك بس عشان خاطر بنتك. انا ماشيه ورقه طلاقي توصلني. يلا يا عادل. يلا. قاعدة النشان سن نملة الدبانة أسفل ماما منتصف الغرض. خالو. اضرب. بابا انت بتنشن فيا انا. هم راح فين؟ ليه يلا كده يا بابا؟ يلا في داهية. أنا ما حدش يمس عيلتي، ولا يمكن أعيش مع متعصبين متزمتين. مش مشوا بس مش مهم، أنا وأنتي بقينا لوحدنا بس برضه هنبقى عيلة. احنا ليه بقينا مستعدين نخسر انسانيتنا كده بسهوله وبساطه؟ ليه تعصبنا لافكار تافهه ينسينا تعصبنا لحاجات تانية اهم بكتير، للخير، للبنى، للحق وقيمنا. قاعدة النشان سن نملة الدبانة أسفل الغرض. كلمتين اللي قلتيهم في الآخر دول بتوع المشيان. هتمشي ولا قاعدة معايا؟ ما انا قاعده معاك اهو، بس قول لي هنصلح كل اللي اتكسر ده ازاي؟ كل ده نتيجة حرية المرأة ولا المساواة. الست لازم تبقى مع الراجل خاتم في صباع رجلها، مش تنطحه وتكسر له كلمته. بابا انت كده متعصب ضد الست اللي عاشت معاك وربت ولادك. أيوة أنا متعصب للرجالة. يبقى عن اذنك، لاني ست وهبقى ام، ما اقدرش اكون في صفك وانت متعصب وعنصري ضد المرأة. يلا بالسلامة. اللي مش في صفي أخسره وأريح نفسي. مش مهم خسرتكم كلكم، بس أنا لوحدي عيلة. الكلام ده غلط. الحوار ده الضيف اللي على اليمين ده بيقول كلام غلط. خاين. يا مذيع خلي اللي على الشمال يرد عليه. اللي على الشمال كمان رأيه غلط، والمذيع كمان مطبلاتي ومتحيز ومتعصب. لازم اعمل مداخلة عشان اخرسهم واقول رأيي. مفيش فايدة طبعا، مش هيردوا عشان مش عايزين يسمعوا رأي تاني غير رأيهم، وانا رأيي هو الصواب لا يحتمل الخطأ، ورأيهم هم خطأ لا يحتمل الصواب. قاعدة النشان سن نملة الدبانة أسفل منتصف الغرض. فليذهب التعصب إلى الجحيم.